أنا أسافر واجد، وفي كل سفرة أمر ببعض المواقف الصعبة في بعض البلدان، ولكن ما عمري توقعت ولا تصورت في يوم من الأيام إنه أصعب موقف في حياتي راح أمر فيه هنا في السعودية. عشان تفهم الفيديو هذا لازم تتابع الفيديو السابق اللي هو فلوج الرحلة إلى مقلع طمية أو فوهة الوعبة. في الفيديو السابق أنا حطيت الفلوج وحاولت إني أوخر الأشياء السلبية والأشياء اللي ما وراء الكواليس وما أحطها في الفيديو، بس أنا حسيت إنه في موقف خطير صار لي، موقف كنت بغيت أموت فعلا، يعني فعليا بغيت أموت في هذيك الرحلة، وحبيت إني أنا لازم أقول القصة حقتها، لأن يمكن هذه واحدة من أخطر القصص اللي صارت لي في حياتي، والقصة اللي فعلا كنت على شفا حفرة من الموت. راح أحط لكم اللينك فوق حق الفلوج السابق، تقدر تتابع الفلوج عشان تفهم بالضبط القصة هذه ومن وين جت القصة هذه. يقول لك الحياة تجارب والواحد لازم يتعلم من أغلاطه، بس بعض الأغلاط تكون فادحة لدرجة إن الواحد ممكن يحط حياته في خطر، وهذه واحدة من الغلطات اللي أنا سويتها في حياتي. قبل ما نبدأ الفلوج هذا عطني لايك، اللايك ينفعني جدا في رفع الفيديوهات إلى أعلى في البحث، ويلا نبدأ. هل سمعتوا بشيء اسمه دانينغ كروغر إفكت أو تأثير دانينغ كروغر؟ دانينغ وكروغر هذول عالمين أخذوا جائزة نوبل في عام 2000 في علم النفس، والنظرية اللي هم طلعوها سموها تأثير دانينغ كروغر. والنظرية وش تقول؟ إنه أول ما تتعلم شيء أنت يا شخص يكون الثقة عندك عالية جدا، حتى لو ما عندك الخبرة، وحتى لو ما كنت فعلا متمرس في الشيء هذا تكون الثقة عندك 100%. ومع مرور الزمن وكل ما زادت الخبرة حقتك الثقة حقتك تبدأ تقل الثقة كل ما زادت الخبرة حقتك، لأنك تبدأ تعرف إنه في أشياء ثانوية لازم تتعلمها عن هالشيء هذا، ومع مرور الوقت هالثقة هذه تبدأ تزيد مرة ثانية، ولكن لا تصل إلى نفس كمية الثقة اللي لما تتعلم الشيء أول مرة. طبعا الثقة اللي في البداية هي الثقة الزائفة. وأنا ليش قاعد أقول لكم الكلام هذا؟ أنا قاعد أقول لكم الكلام هذا لأني أنا أحس إني أنا رحت ضحية للتأثير حق دانينغ كروغر. رحلة الوعبة أو مقلع طمية اللي رحت له أنا تقريبا كان قبل تقريبا 3 أسابيع من اليوم، وانا طالع قلت أبطلع في نفس اليوم وراح ارجع في نفس اليوم، وطلعت بدري الساعة 2 بالليل. الثقة الزايدة اللي فيني خلتني استهين بالاحتياطات وما اخذ الاحتياطات اللازمة لرحلة مثل هذه، ناهيك عن التوقيت الغلط اللي سويته. خلنا اشرح لكم وش قصدي. طبعا مقلع طمية هذه فوهة وبركان في وسط صحراء، في حتة مقطوعة ما في أحد هناك، وأنا رايح هناك شايف المكان فاضي وما كان فيه إلا أنا فقط. وأنا رايح في الطريق لقيت الباكستاني هذا، وهالباكستاني هذا سألته وين المدخل حق الفوهة عشان أنزل تحت. طبعا أنا كنت رايح في عز الصيف في عز الحر، وأنا بادي أمشي حول الساعة 9:30 10. الباكستاني قال لي تروح تقريبا مشوار 2 كيلو مشي علشان يجيك المدخل حق الفوهة، يمكن 1.5 كيلو أو 2 كيلو لازم أمشي باتجاه معين. ما في روح فوق، يجي تحت في طريق شوي. طيب أنا أروح كذا بعدين ما في روح فوق، بعدين يجي تحت. طيب وين في مكان هذاك؟ هناك هذا. مشيت في الصحراء لمدة تقريبا 1 كيلو 2 كيلو إلى ما لقيت الفتحة اللي تنزلني تحت، وبديت أنزل في الفتحة. طبعا كان الوقت ظهر وحول 11 كذا تقريبا، وعز الحر وما في مكان ظل أبدا، وأنا قاعد أنزل. الهواء قوي مرة لدرجة أني أنا فعلا كنت قاعد أهتز يمين يسار، والكاميرا قاعدة تهتز يمين يسار. الدرون أنا ما قدرت أطيره لأن الدرون قاعد يلف يمين يسار وشوي بيطيح. كان الطريق ضيق جدا وانا قاعد انزل، انعفطت رجلي في الوقت. طبعا مقدار الالم اللي جاني وقتها كان شيء فظيع جدا. انا يعني من قوة الالم حسيت اني انا بديت ادوخ، ما ادري هو انا كنت قاعد ادوخ بسبة الالم ولا قاعد ادوخ بسبة ضربة الشمس. صار لي ساعة، يمكن صار لي ساعتين تقريبا وانا قاعد احاول انزل في الشمس من قوة الحر. كنت احس ان الحجر قاعد يغلي، قاعد احس لو احط بيضة كان ينطبخ. بعد ما انعفطت رجلي انا حسيت اني انا دخت دوخة غير طبيعية، ورحت وقعدت في مكان ظل، كان هو المكان الظل الوحيد اللي موجود في الممشى كله. طبعا انا يوم جيت انزل انا كنت شاري معاي مويه، تقريبا شاري معاي 2 3 بنزل بيكون لازم يكون عندي ستوك كويس للمويات. يوم جيت قعدت في مكان الظل بعد ما انعفطت رجلي وافتح الشنطة ألقى إني أنا المويات كلها ناسيها في السيارة، جاي موية واحدة بس معي، وهذيك الموية كانت شوي وبتخلص.
والمويات الباقية كلها كانت في السيارة. طبعا كان الوقت حر وكل ما له الظهر يزيد والحر زاد وأنا قاعد في الظل وخلصت الموية حقتي. وقتها كان عندي أحد الخيارين، يا إني أنا أنتظر إلين المغرب أو العصر بعدين أرجع لما يخف الحر، وكان عندي خطورة وقتها إن ممكن أعطش بشكل كبير جدا، وكان عندي الخيار الثاني إني أنا أتحمل على نفسي وأرجع. طبعا خيار اللي إني أنزل تحت وأصور وأرجع ما كان فيه، لأني فعلا أنا كل خطوة كنت أخذها كان يجيني ألم فظيع. لما كنت أمشي على الأرض مستوية الألم في ألم بس أقدر أتحمل، كل ما أرجع الألم أو أنزل الألم كان يزيد مرة في رجلي. أنا ما أتذكر أنا كيف رقيت من ذاك المكان إلى المكان المستوي فوق اللي كان تقريبا كيلوين عن المكان حقي. ما أعرف كيف رقيت، لأن كل خطوة كنت أخذها كنت أحس بألم غير طبيعي في رجلي. يلا تحملت ورقيت ووصلت فوق. طبعا هنا كانت المفاجأة الكبرى يوم وصلت وأنا راجع. الظاهر إني أنا أخذت طريق ثاني، لأني أنا يوم رقيت فوق أنا ما كنت أدري السيارة وين هي، هل هي موجودة في اليمين في اليسار سيدة، ما كنت أعرف ولا كنت أدري وين مكان السيارة. يعني ما أدري هو بسبة الحر أنا ما كنت أشوف زين ولا كنت مهلوس، ما كنت أشوف شيء. في هذيك اللحظة المسافة حقتي تقريبا من مكاني إلى مكان السيارة تقريبا يمكن كيلوين تقريبا كان، ما أدري. ووقت الحر كذا أنا حسيت إن عيوني قاعدة تزغل، ماني بقادر أشوف. لساني من قوة النشفان أنا لما أطلع لساني ما يدخل مرة ثانية لأنه ناشف زي الحجر كان. أنفاسي لما كنت آخذ النفس أنا كنت أحس بالشعب الهوائية حقاتي، أحس كذا ببرودة فيها من الحر، جسمي كله كان قاعد يغلي شكله. المهم بديت أمشي قلت بمشي بهذا الاتجاه، وأنا أمشي أقفل عيوني وقاعد أمشي. فسخت شنطتي اللي فيها الكاميرات ورميتها، فسخت فنيلتي اللي كنت لابسها الزرقاء ورميتها من قوة الحر، أو ما أدري إني بديت أنجن، ماني فاهم وش كان الوضع. وما أشوف قدامي، قاعد أشوف يمكن كذا زغلة، ما كنت أشوف شيء واضح. وقتها جاء في بالي قلت خلنا أطلع الجوال، والله إني ماني بقاعد أبالغ. أنا طلعت الجوال وأنا مطلع الجوال كنت ما أشوف الجوال، كنت قاعد أشوف يدي ورا، يعني كنت أشوف يدي زي كذا، ما كنت أشوف الجوال وأنا ماسك فيه. ما أدري هل الجوال ما كان في يدي أو إني قعدت أهلوس، ماني فاهم أنا وش صار معاي في هذيك اللحظة. وبدت الدنيا تظلم قدام عيوني وأنا قاعد أمشي. كملت مشي، غمضت عيوني كملت مشي. الذكريات اللي عندي ما هي واضحة مرة وش صار معاي، لأني أنا يوم فتحت عيني على صوت كلابة، ولقيت نفسي أنا قاعد على ركبي. الظاهر إني فقدت الوعي، أوكي، وإني طحت في الصحراء. كم طحت ما أدري، ما أدري هل أنا طحت نص ساعة ماني متأكد. كان في 4 كلابة حولي من هالجهة هذه و5 من هالجهة هذه تقريبا، حول تقريبا 9-10 كلابة كانوا متجمعين حولي وقاعدين ينبحون علي. من قوة الضعف اللي عندي أنا ما أدري هالكلابة ذولا بيأكلوني ولا ما أدري وش سالفتهم. أنا من قوة الضعف أنا ماني بقادر أتحرك، ماني بقادر حتى أقوم. كنت قاعد كذا فتحت عيني طليت كذا يمين يسار لقيتهم كذا حولي. أول مرة حسيت إني أنا يعني خلاص استسلمت، قلت أبغاهم يأكلوني وخلاص، يعني خلاص خلهم يأكلوني. أتذكر جملة واحدة أنا قلتها وأتذكرها الجملة، إني أنا قلت والله ما هو بوقتكم. هذا الجملة اللي أنا قلتها، وقفلت عيني واستسلمت. قلت وقعدت أنتظر متى بيعضني واحد من الكلاب، متى يعضني. للدرجة هذه من الضعف اللي أنا وصلت له. أنا فقدت وعي في الصحراء، ومع الحر كان فيني جفاف بشكل غير طبيعي. أنا في حياتي ما وصلت إلى كمية الجفاف هذه اللي أنا وصلتها. أنا كنت متأكد، قلت 100% أنا خلاص ما عاد في رجعة، أنا ميت. يا إني بموت بضربة شمس، يا إن الكلاب ذولي أحد منهم يتجرأ ويجي يأكلني وبيأكلوني وخلاص خلصنا. قفلت عيني وظاهر إني فقدت وعي مرة ثانية. إلا شوي وأحس الباكستاني هذاك يجي ويهزني يقول لي محمد قوم. واجي أفتح عيني وطالع ذي، كان جايب لي موية شوي، شربت يمكن جغمة واحدة والباقي رميته على وجهي. من يوم رميت الموية على وجهي حسيت كذا الدنيا بدأت تتفتح قدامي، بديت أشوف الناس، بديت أشوف العالم، بدأت الدنيا فعلا تتفتح قدامي. أخذ الباكستاني وداني لمكان الظل، شربت الموية اللي عنده، وبعدها نمت يمكن 3 ساعات. على الساعة 3 العصر قومني الباكستاني، قعدت في السيارة ومشيت باتجاه الرياض. أنا فعلا ارتكبت أغلاط كثيرة مرة في هذه الرحلة، أغلاط يعني فعلا كانت ممكن تودي بحياتي بشكل في غمضة عين، بس علشان ما خططت زين أروح وطي.
وفعلا حرفيا اروح وطي. الغلطة الأولى إني أنا رحت للمكان أسوي هايكينج، أنزل في الجبل، ما أدري أرقى جبل، وما عملت حساب الجو. أنا رايح في عز الصيف، يا أخي عز الصيف، والصيف حق السعودية عندنا حر نار، وفوق كذا رايح في عز الظهر. يعني ما قلت إني أنا أروح أوصل هناك أبدأ في العصر ولا على الفجرية أبدأ أمشي، رايح يعني بادي الهايكينج حقي والمشي الساعة 10 الصباح. صاحي أنا ما أدري وشلون قاعد أفكر وقتها، وش الثقة هذه يعني في عز الظهر في عز الصيف قاعد أسوي هايكينج بنزل في الجبل. من وين قاعد أفكر أنا وقتها؟ وفي دانينج كروجر إفكت الظاهر إني كنت موجود في هذا المكان اللي فيه ثقة عمياء وما عندك المهارة الكافية. الشيء الثاني زود التناحة اللي فيني، ما أدري هو تناحة، ما أدري، كنت مستعجل مرة، متحمس، ماني فاهم. أنا كنت شاري موية 3 قوارير كبيرة موية أو 4 قوارير كبيرة، أخذت واحد بس والباقي كله حطيته في السيارة نسيتهم. وشلون؟ شيك على أشيائك قبل ما تبدأ تمشي. فعلا تخطيط من جد أبو كلب. الغلطة الثالثة، رايح مكان منعزل زي كذا، حولي ما في أحد، صحراء قاحلة، ورايح لحالي. المفروض يكون معي أحد، ما اروح لحالي زي كذا، ويكون معي وعندي جوالي. المفروض دقيت على الدفاع المدني او دقيت على النجدة او اي شيء يجوني ينقذوني. يوم كنت تحت كانت رجلي من عفطة ما قدرت امشي. فرضا اني انا وانا قاعد ارقى جتني ضربة شمس واغمى علي، وش بيصير وقتها؟ طبعا ضربة الشمس او ما يسمى بهيت ستروك، لما يجي الانسان ما يكون في وعيه، القرارات حقاته ما هي قرارات صائبة. خلاص لو تجيني ضربة الشمس كان خلاص رحت وطي. فالقرار الصائب كان اني انا دقيت على النجدة او دقيت على الدفاع المدني، كان جاء احد وانقذني يوم انعفطت رجلي وكنت تحت. ما استخدمت جوالي ولا فكرت فيه اصلا، ولا فكرت اني ادق على احد، وهذه غلطة اخرى من الغلطات حقاتي. في هذه الرحلة حرفيا هي الرحلة الوحيدة في حياتي اللي فعلا كنت قريب جدا من اني انا اموت. وصراحة كان سوء تخطيط مني وعدم اتخاذ القرار الصائب من ناحيتي انا، لاني المفروض اخذ احتياطاتي قبل ما اقع في مشكلة، مو باني امشي وبس. انا حبيت اقول لكم السالفة هذه لاني انا ما كنت ابغى احط السالفة هذه في الفلوج السابق حقي، لاني حسيت الفلوج كان فلوج فيه اشياء ايجابية، فما كان ودي اني احط شيء قصة سلبية زي كذا في فلوج. قلت ابى اخليها في قصة الحال وفي فيديو الحال عشان اقدر اخذ راحتي حتى وانا قاعد اشرح. هذه واحدة من اسوأ الذكريات اللي مريت فيها، واتمنى اني انا ما اقع في نفس المشكلة مرة ثانية. الهدف الوحيد اللي انا ابغى انقل لكم السالفة هذه، اني انا ابغى اقول لكم ترى بعض الاحيان الثقة العمياء ما هي بزينة. الواحد المفروض يعمل حساب كل شيء لما ياخذ خطوة مهمة في حياته. اعمل حسابك يا اخي، اعمل حساب اسوأ الاحتمالات اللي ممكن تصير قبل ما تاخذ اي خطوة، لان غلطة واحدة ممكن تخرب عليك حياتك للأبد. أتمنى الفيديو اللي يكون هذا الفيديو خفيف عليكم شوي وعجبكم. إن شاء الله أشوفكم بإذن الله في فيديو جديد. الفيديو القادم إن شاء الله قاعد أفكر بأفكار، ما أدري إذا عندكم أي أفكار تبغون أبغى أسويها في السعودية هنا، اكتبوا لي تحت أماكن تبوني أزورها، تبوني أجرب مطاعم هنا في الرياض ولا مطاعم غريبة. طبعا أنا ودي أجرب أشياء غريبة، يعني ما أبي أجرب مطاعم عادية، أبغى أجرب أشياء تكون يونيك، تكون مختلفة عن الكل. هذه الأشياء اللي أنا ودي أسويها. أعطوني اقتراحاتكم وخلينا نشوف، يمكن واحدة من الاقتراحات أخذها وراح أسويها. اكتبوا لي تحت في الكومنت اقتراحاتكم، وإن شاء الله الفيديو القادم راح يعجبكم بإذن الله. نشوفكم على خير إن شاء الله. اشترك في القناة إذا ما كنت مشترك، ومع السلامة.